السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير عليكم. ولاد البكالوريا، تحية لجميع الأساتذة ديال المغرب اللي تيقراو ليكونومي جينيرال، واللي تيقراو الفلسفة بحال سي بوشما، بحال اللي تيقري لوغا، ولا تيقري الكونطابيليتي، ولا تيقري كاع أي مادة اللي تقدر تفيد الدراري، وتيحاول يقدم واحد المعلومات اللي هي جد مهمة في إطار البكالوريا واللي عندها علاقة بالبكالوريا. هنا كاينين معلومات تبارك الله تيكونوا كتار كتار كتار، ولكن ما نخرجوش على الاطار ديال البكالوريا، لان تنتعاملوا مع وليدات البكالوريا وعندهم واحد الهدف اللي هما خصهم ينجحوا، وخصهم يجاوبوا بالطريقه اللي تطلب منهم يجاوبوا بها داخل ليكزامان ناسيونال ان شاء الله. دونك ترحب بالجميع، وترحب بلي نوفو زابوني اللي عندي في لاباج، واللي عندي في لاشين ديالي سور يوتيوب امين صلاح، واللي عندي في البروفيل بيرسونيل تمام. مرحبا بكم. دونك هذا لقاء تواصلي مع الوليدات باش نوضحوا شي امور اللي عندها علاقه بالقرايه ديال القرايه، واللي عندها علاقه يعني بالاسئله ديال الوطني. وصباح الخير احسان، صباح الخير فاطمه الزهراء، الرضوان، صباح الخير ياسين كعب، صباح الخير نور، مرحبا بكم كاملين عندي في لاباج ديالي. دونك راه كيف ما لاحظتوا راه تنحاول يعني نبارطاجي معكم المعلومات اللي هما مهمه اللي خصكم تكونوا عارفينها، يعني لا نقاش فيها، تكونوا عارفينها بارابور للبكالوريا. ما يمكنش لي ندخل ليكزامان ناسيونال وانا ما عارفش هادشي اللي تنشرح. لاحظتوا راه تنعطيكم معلومات بزاف en ce qui concerne les agrégats, concernant le marché, كيفاش نجاوب في l'examen, les verbes d'évaluation et tout. Donc c'est très important تكونوا عارفين هادشي باش ان شاء الله يجيبوا لنا une très bonne note، تفرحونا وتفرحوا والديكم وتفرحوا العائله ديالكم كامله. دونك سلمى صباح الخير. ما يمكنش لي نبقى معكم اكثر من ربع ساعه لان عندي ان كور خصني نديرو في نوتر بلاتفورم. هاد الوقت هذا نبروفيتيو باش نجاوب على الاسئله ديالكم. حاولوا تطرحوا علي الاسئله نشوفهم نجاوب لكم، وديك الساعه ان شاء الله حتى من بعد نتلاقاو. ما تنسوش بان 4 5 كاين عندكم حصه ديال اللوغا هنايا في لاباج ديالي. انا درت المنشور البارح عطيت فيه المعلومات كاملين. ان شاء الله مع 5 غادي تكون اون سيونس باش تحاولوا تطرحوا الاسئله ديالكم في لورغانيزاسيون دي زونتربريز ا بارتير دو 17 heures. دونك تفضلوا اللي عنده شي سؤال مرحبا، راه هو الخط مفتوح. الله استغفر الله العظيم. دونك بالنسبه لي زاغريغار يعني خصكم فريمون، خاص فريمون حفظوا. ماشي سي با كيسيون تحفظوا، حيت ما يمكنش لكم تحفظوا كاع القواعد. كاينين شي قواعد اللي هما اللي هما كلي تنخرج منهم، تنكتبهم وتنخرج منهم بزاف القواعد اخرين. بحال دابا ساشون كو الار ان بي دي كيساوي البي اي بي بلس لي ريفونو ترانسفير نت اكستيريور، نقدر نجبد لنا القاعده ديال البي اي بي، ونقدر نجبد لنا القاعده ديال الاخ تي ان او. وعندي عاوتاني الاخ تي ان او كيساوي لي ريفونو دو بروبريتي نت اكستيريور لي ترانسفير كورون نت اكستيريور، وتنقلب بحال كدا. يعني خصني نكون حافظ لي فورمول اللي هما دو باز، ونبدا نقلب على الاخرين تيجيو كيكونوا ليا لهذيك القاعده. هذا هو لو سكري ديال لي زاغريغا، ني بلوس ني موان. صباح الخير سكينه. دونك بوزي موا لو ماكسيموم دو كيسيون بوسيبل مسيو. تقدر تحط لينا كاع لي زيكريتور ديال الشوما سي فوبلي. داكوغ فهدا ان شاء الله غادي يجيو في المنشورات المقبله، غادي يجيو ندير لكم لا ليكتور ديال لا بوبولاسيون اكتيف اون شوماج، ندير لكم لا ليكتور ديال لا بوبولاسيون الله اكسكيوز بوبولاسيون اكتيف توتال، تعلموا تحسبوا لو طو دومبلوا، تعلموا تحسبوا لو طو شوماج. نعطيكم لي كاتيجوري اللي كاينين، يعني شي لي ديبلومي، شي لي نون ديبلومي، شي لي جون اجو دو 15 à 24 ans, chez les hommes, chez les femmes, dans le milieu urbain, dans le milieu rural, la période semestrielle ou la trimestrielle. نعطيكم دي كا ياك، وحنا نحاولوا نديروا لهم لا ليكتور انصومبل، ونعطيكم لا ستركتور ديال لا ليكتور باسكو كاينه اون ستركتور كو فو دوفي ريسبكتي اللي تنعطيها للوليدات ديالي تانايا. هذيك لا ستركتور اي تري امبورطون. بحال كنقولوا كتبدا بلا بيريود، كتزيد حداها باغ اكزومبل لو بورسونتاج، كتزيد حداها لا كاتيجوري، عاد كتقول اون شوماج. دونك هنايا كاينه اون بتيت ستركتور اللي تقدروا تكون حافظينها، سي ان باس بارتو، ومنها تبقاو تبدلوا عاد لي زيليمون نعطيكم في ليكزامان على حسب لي كاتيجوري. باسكو جينيرالمون في لي ليكتور ديال لو طو شوماج ما كيعطيوكمش لو طو شوماج ناسيونال ديريكتومون، الا عندكم شي زهر كيحطوا لكم. مي في لا فيريتي ملي كتجي تشوف نتايا في لي كيسيون ديكزامان اللي من قبل كو سوا الاس او ولا جي سي، كتلقى توجور كيعطيوهم لي كاتيجوري، كيعطيوهم اون بيريود اللي هي ماشي انويل، جينيرالمون سي اون بيريود كي تريمستريال. دونك نتوما خصكم تحاولوا
دخلوا كاع لي زيليمون دي ريبونس لا ليكتور ديالكم. il faut vraiment faire attention في لا ليكتور ديال التو شوماج. خوف شنو كنقولوا في كومونتي. الوغ ملي تنقول لك انا كومونتي على واحد لو ستاتيو كتعطيني واحد الراي ديالك، كتقول لي يا اما سي اون فورت اوغمونطاسيون سي اون بيتيت اوغمونطاسيون، لا هذا الكومونتير هذا عجبني، هذا الكومونتير فيه معلومات مفيده، و tu commences à donner des ton point de vue par rapport à la chose. Mais هنا لو كومونتير d'un point de vue qui est scientifique، وانا غادي ندوي لكم عليه في منشور واحد اخر، وغادي نحاولوا ناخذوا les éléments à partir des questions d'examen. Mais كيقول لكم الكومونتير سي توجور à partir d'un graphique ولا à partir d'un élément اللي ديجا عاطينه لك. يعني كدير واحد الملاحظه وكتعطي واحد لو كومونتير ديالك، وهذا لو كومونتير كتدخلي فيه المعلومات اللي عندها علاقه بلي زيليمون que tu es en train d'observer. Donc pour pouvoir répondre à ce genre de questions غادي نعزلوا واحد جوج ولا ثلاثه ديال لي كيسيون ديكزامان ونديروا لهم لي كومونتير باش تكون عندكم اون ستركتور اللي هي لوجيك، اون ستركتور هي فيريفيي بارابور لي كيسيون ديكزامان، اي كوم سا تعرفي كيفاش تجاوبي عليهم. دونك في المنشورات المقبله ان شاء الله نعطيكم اسئله في كومونتير انتربريتي باش تقدروا تعرفوا لا ديستانكسيون بيناتهم، وتحاولوا تشوفوا لي زيلمون دو ريبونس. Monsieur les théories monétaires brièvement. Alors بالنسبه في الكور ديال لا بوليتيك مونيتير عندكم لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني اللي ديجا دويت عليها. لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني ديجا دويت عليها عندي في لاشين سور يوتيوب، وريتكم كيفاش ديروا لا فيريفيكاسيون ديالها. قلت لكم سيلون لي مونيتاريست كنقولوا بان لانفلاسيون est un phénomène monétaire، و pour pouvoir vérifier هاد لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني كتشدوا تو سامبلومون كتمشيو تشوفوا لا فارياسيون ديال لا ماس مونيتير، كتشوفوا ام 3 بشحال طلعت هاد العام بارابور العام اللي فات، كتسمى لا فارياسيون سيتادير لو تو دو فارياسيون دو ام 3 لا ماس مونيتير، كنشوفوا لو تو ديالها بشحال طلعت بارابور العام اللي فات. سوبوزون كو طلعت لا ماس مونيتير ام 3، وكنمشيو نشوفوا لو بي اي بي يعني لو تو دو كرواسونس بشحال طلع. الا لو بي اي بي طلع بواحد بواحد لو بورسونتاج اللي هو انفيريور على لا ماس مونيتير، هنايا كترتب عليها وعندي اون انفلاسيون اللي هي فايته 0%. سوبوزون كو لو تو د لا ماس مونيتير لا فارياسيون ديالو طلع ب 3% ولو بي اي بي ما طلع غير ب 1%. دونك كنلاحظوا بان لا ماس مونيتير سيتادير لا كونتيتي دو موني اون سيركولاسيون، الفلوس اللي داخل المجال الاقتصادي طلعت اكثر من لو بيزوان د ليكونومي، سيتادير طلعت اكثر من لو بي اي بي. يا سو نيفو لا عندي اون انفلاسيون كترتب اون انفلاسيون باغ اكزومبل اللي كتساوي 1.3% على حسب الدوكيمون اللي كتعطيك، كتقول بان راه لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني اي فيريفيي كار لا ماس مونيتير البورسونتاج ديالها بحال طلع بواحد لابار كي سوبيريور بارابور البورسونتاج ديال ليفوليسيون ديال البي اي بي، وهادشي اللي كترتب عليه اون انفلاسيون ديال 1.3% باغ اكزومبل، ce qui permet de justifier que la théorie quantitative de la monnaie est vérifiée. Alors باش تقدري تعاودي تخدمي هادشي اللي تنقول دابا، غادي تدخلي اليوتيوب غتكتب تيوري كونتيتاتيف دو لا موني امين صلار، غادي يطلع لك فيديوهات في هاد لو سونس، راه سي باغمي لي فيديو جداد اللي حطيت هاد لا بيريود ديرنيير. Alors, Fatih, monsieur, s'il vous plaît, les quantités optimales de chaque régime. Alors, c'est le même principe. عندك في concurrence pure et parfaite, la quantité optimale est réalisée lorsque le prix du marché qui s'aoui le coût marginal. عندك في l'oligopole, في le monopole, la quantité optimale est réalisée lorsque la recette marginale qui s'aoui le coût marginal. وهاد لا غوسيت مارجينال كتساوي الكو مارجينال تقدر تطبقها حتى في كونكورونس بيغ بارفيت، لان هذاك لو بري دو مارشي عندنا في كونكورونس بيغ بارفيت راه هو لا غوسيت مارجينال، واللي هو بضروره حتى هو لا غوسيت موين، باسكو لو بري ما كيتبدلش. لو بري دو مارشي تمام بشحال كنبيعوا في المارشي تمام بشحال كنبيعوا في لو مارشي ديال كونكورونس بيغ بارفيت كيبقى لو ميم بري، سيتادير لا غوسيت هما لي فونت اللي تديري، يعني الثمن اللي بشحال كتبيعي. دونك حنا عندنا في الكونكورونس بيغ بارفيت لو بري دو مارشي هو لو بري اللي كيبيعوا به لي زونتربريز. دونك كيبقى هو لا غوسيت موين، كيبقى هو لا غوسيت مارجينال، كيبقى هو لو بري دو مارشي. داكشي علاش تقولي انت في الكونكورونس بيغ بارفيت سي لورسكو لو بري دو مارشي كيساوي لو كو مارجينال، ولا تقدري تقولي لورسكو لا غوسيت مارجينال كتساوي لو كو مارجينال، ولا تقدري تقولي حتى لورسكو لا غوسيت موين كتساوي لو كو مارجينال، سي لا ميم شوز. اما في المونوبول اوبليغاتوارمون خصك تقولي بان لا غوسيت مارجينال كيساوي لو كو مارجينال، وهذه هي لا كونديسيون كي ديتيرمين لا كونتيتي اوبتيمال. وكيكونوا عاطينك لي زيليمون par rapport aux questions في l'examen. موس شنو هذاك خوله بروف، واش كاينين لي فورمول لي زاغريغات تبدلو كوم الاف بي سي اف؟ راه ما تبدلاش اف بي سي اف راه 3 سنين هادو حنا تنخدموا بها. اف بي سي اف راه عندك لو تو دانفستيسمون كيساوي لا اف بي سي على البي بي فواس.
الوغ ملي غتمشيو تشوفوا ليكزامان ديال 2019 راه ديجا خدموا بهاد القضيه، وهاد القضيه كانت دارت واحد الضجه في 2018 ما عرفتش 2017 جو بونس. دونك ملي خرج واحد الرابور ديال البنك ديال الرابور ديال اس سي بي، وخدموا بهذا لو تو دانفستيسمون اللي هو الاف بي سي على البي بي فوا 100 اللي ولاو كيدخلوا حتى لي بيان نون ديورابل، كيدخلوا الفارياسيون ستوك وكياخذوها بعين الاعتبار وكيدخلوها في لو تو دانفستيسمون. دونك هنايا اون سو كي كونسيرن لو تو دانفستيسمون كتشد الاف بي سي اف زائد لا فارياسيون ستوك كتقسم على البي بي فوا 100 ني بلوس ني موان. احمد نسيس لانفلاسيون سو جاسون. الوغ بالنسبه للانفلاسيون سو جاسون كنقول لكم بان بنك المغرب ملي كدير رابور ديالها كونسيرنون ليفوليسيون ديال لي بري كتعطيك جوج ديال لي طو، كتعطيك واحد فيه لي بري ديال tous les biens et les services consommés par les ménages, c'est-à-dire les biens et les services de consommation، واللي كيكون واخد لك بعين الاعتبار كاع لي فاريتي ديال لي برودوي، كياخذ لك كاع المنتوجات اللي كيستهلكوا هنايا لي ميناج ماروكان. وهنايا كنقدروا نحسبوا بسكون ابيل لو تو دانفلاسيون اترافير ليفوليسيون ديال لي بي سي، كنشوفوا لي بي سي ديال هذا العام بارابور لي بي سي ديال داك العام مقسوم على لي بي سي ديال داك العام، وكنشوفوا شحال غيخصهم، كنشوفوا البورسونتاج اللي خرج من 3%، كنعرفوا بان لو نيفو جينيرال ديال لي بري طلع 3% بارابور العام اللي فات. اما ملي كيقول لك لانفلاسيون سو جاسونت، حيت كنشدوا داك المنتوجات كاملين اللي كنحسبوا لهم ليفوليسيون ديال البري ديالهم وكنقصوا منهم جوج انواع المنتوجات، كنحيدوا المنتوجات اللي هي مدعمه من طرف الدوله كتسمى ابري ادمينستري ولا جيري بار ليتا، وكنحيدوا لي برودوي ابري فولاتيل، يعني لي برودوي اللي الاثمنه ديالهم تطلع وتتهبط اون فونكسيون ديال لا كونجونكتور مونديال، الظرفيه الاقتصاديه العالميه كتاثر لي على واحد النوع ديال المنتوجات اللي كيكون الثمن ديالهم يعني ما مضبوطش وما محكومش. دونك هادو كياثروا بشكل فعلي على ليفوليسيون ديال لي بري في المغرب. دونك انا بغيت نحسب لانفلاسيون سو جاسونت كنحيدوا جوج انواع ديال البرودوي، سي لي برودوي ابري فولاتيل اي لي برودوي كي سون ادمينستري بار ليتا، عاد كنحسب لو تو دانفلاسيون. ولكن حنا ما كنديروش هاد لو كالكول، حنا خصنا نكونوا نعرفوا نديروا على لا ليكتور ديالو ولا انتربريتاسيون ديالو ونديروا لا كومباريزون ديالو مع لو تو دانفلاسيون اللي هو نورمال. Alors bonjour monsieur, la hausse des taux d'intérêt sur le crédit bancaire peut induire par la monnaie ou par les coûts. Alors عندنا بعدا le taux d'inflation, parmi les éléments اللي تيعطيونا une inflation, nous avons ce qu'on appelle l'inflation par les coûts. L'inflation par les coûts ملي كيكون لو تو دانتيغي طالع اللي كنتسلفوا به حنا اوطون كون انتربريز ملي كنمشيو نتسلفوا من عند لي بنك كوميرسيال ولقينا لو تو دانتيغي طالع automatiquement le taux d'intérêt ça va impacter le taux d'inflation. Pourquoi? Parce que c'est un coût financier et les coûts financiers vont impacter directement la production en ce qui concerne la gestion de la production ديالي. انا الا تسلفت بثمن طالع راه خصني نبيع بثمن طالع، والا بعت بثمن طالع راه غادي ناثر على لو نيفو ديال لي بري. Ça c'est un raisonnement parmi d'autres en ce qui concerne le taux d'inflation. Donc هنايا vous devez comprendre que le taux d'inflation عنده تأثير مباشر على لي كو ديال على لي كو ديال les entreprises parce que c'est un coût financier. Il n'y a pas que le taux d'inflation qui peut, il n'y a pas que le taux d'intérêt qui peut impacter l'inflation. عندنا حتى les salaires. ملي كيطلعوا لي salaires حتى هما ils peuvent impacter directement l'inflation. Pourquoi? Parce que les salaires ils sont inculqués directement في la production. Il n'y a pas que les salaires عاوتاني عندكم حتى la matière première ملي كيطلع الثمن ديالها ça impacte directement le prix de vente des entreprises وكتطلع الثمن ديال لي فونت ديال لي بيان دو كونسوماسيون. هنايا كتولي عندنا une inflation. واش لاني دو باز تبدلات ولات 2017 ماشي 2006 باش خاصنا نخدموا في ليكزامان؟ دونك حنا هذا العام غادي نخدموا بديل 2006، العام الجاي غنخدموا بديل 2017. بوركوا؟ باسكو الا دخلتوا الرابور ديال البنك المغربي غادي تلقاو بان لاني دو باز تبدلات، ما بقاتش هي 2006 ولات هي 2017، ولكن حنا هذا العام اون فا توجور ترافايي ب 2006 حتى لاني بروشين ان شاء الله، وغادي نتسناو يخرج لنا شي قرار على اساس بدنا نخدموا ب 2017 بارابور لاني دو باز 2017. الوغ اكزاكتومون هيثم فاطمه بروف، شنو الفرق ما بين ليغ، كيفاش الفرق ما بين ليغ وليكتور؟ حسنا بشويه ليا تكيسير ليا كيفاش الفرق ما بين ليغ وليكتور؟ لا ليكتور راه هي لو فيت دو ليزي، لو فيت دو ليزي هي ليغ، ما كاين حتى شي فرق. الاستيسيتي الاخر ولا ما كايناش الاستيسيتي عندكم في الامتحان، ما كايناش الاستيسيتي في الامتحان. فهاد واش عندك جوج اقوله ما فهمتش، خلينا نستافدو. مرحبا السي فهد، واش عندك؟ الوغ لا ليكتور ديال لي بي سي اوتو دانفلاسيون بحال بحال. Alors, بالنسبة لا ليكتور ديال لو تو دانفلاسيون كنقولوا au Maroc en 2018 par exemple le niveau général des prix à la consommation
a augmenté de X% par rapport à l'année précédente. Par rapport à l'année précédente. علاش لأن le taux d'inflation c'est de la variation كيحسب لك بشحال طلع l'IPC ديال هذا العام par rapport للعام اللي فات. أما concernant l'IPC, c'est la moyenne des prix à la consommation qui a connu une augmentation par rapport à l'année de base. l'IPC ملي تنكون كندير la lecture ديالو كنكومباري مع l'année de base. أما le taux d'inflation ملي كنكون كندير la lecture ديالها c'est par rapport à l'année précédente. Il faut faire attention عندكم ثلاثة ديال les indices. عندكم les indices des prix à la consommation, وعندكم les indices des prix à la consommation des produits alimentaires, وعندكم l'indice des prix des produits non alimentaires. Donc la lecture comme alimentaire, c'est la moyenne des prix des produits alimentaires. Et lesquels comme non alimentaires, c'est la moyenne des prix des produits, c'est la moyenne des prix à la consommation des produits non alimentaires. Et lesquels comme la lecture de l'IPC, c'est la moyenne des prix des produits à la consommation. وكنقولوا بشحال طلعوا كنشوفوا بشحال كبر من 100 supposons كيساوي 113 l'IPC كيساوي 113 في 2018 كنقولوا بان la moyenne des prix à la consommation a augmenté en moyenne de 13% par rapport à l'année de base. تنساليو الاوديو اونغيستري وبداو تسمعوا هادشي اللي تنقول وقيدوا عندكم باش حيت ما تقدروش تشدوا كلشي في دقه واحده. فوالا شنو هما لي سيرتيفيكاسيون دو ديبو شكون اللي كيعطي هاد لي سيرتيفيكاسيون؟ الوغ في المارشي مونيتير عندكم لو مارشي دي تيتر دو كريونس نيغوسيابل. هاد لو مارشي ديال تي سي ان عندكم les TCN qui sont émis par les entreprises, qui sont émis par les banques et qui sont émis par le trésor. Alors par l'État plutôt. Alors quand on parle donc les certificats des dépôts, ce sont des certificats qui sont émis par les banques commerciales. Les banques les agents économiques, ils ont la capacité de financement à court terme, qui ont les TCN, les titres de créance négociables, les certificats des dépôts. وتياخذوا من عندهم الفلوس. وبيان سور لي ميناج ملي كدوز هذيك لا بيريود ولا اي واحد شرا هذاك السيرتيفيكا دو ديبو كدوز واحد لا بيريود ديتيرميني كيكون متفق عليها لا بنك وداك السيد اللي عطا فلوسو كياخذ ان تو دانتيغي على هذه العمليه هذه. الوغ لي زونتربريز كيعطيو لي بيي دو تريزوري اي ليتا كيعطيو دي بون دو تريزور ا كور تيرم كي سون نيغوسيابل. دونك هادو هاد ثلاثه كيتسموا دي تي سي ان اللي كيقدروا هاد لي زاجون ايكونوميك كون بوزون دو فينانسمون كياخذوهم من عند لي زاجون ايكونوميك ا كاباسيتي دو فينانسمون كياخذوا من عندهم الفلوس. وهاد اللي عندهم لو بوزون كيعطيوهم هاد لي تي سي ان اللي هما sous forme de certificats de dépôt pour les banques, billets de trésorerie pour les entreprises et les bons de trésor à court terme pour l'État. Différence. دونك اكطويلمون غادي نحبس لو لايف هنا ان شاء الله. ومره مره غادي ندير لكم هنا لايف اوديو باش نجاوب على الاسئله كاملين ان شاء الله. دونك من بعد ان شاء الله ونكمل لي كيسيون. بان لي دي كيسيون زوينين هنا غادي نتريتهم من بعد ما يجي نوتر كور. خليو لي لو طون اللي نساليو لو كور ديالي ان شاء الله ونرجع عندكم. وما تنساوش بان راه في العشيه مع الخمسه عندكم كاين المراجعه ديال اللغه مع الاستاذه ديالنا مع الخمسه. دونك مرحبا بكم في الصفحه. وان شاء الله غادي نحاول ندير كابتور ديكرون ديال كاع لي كيسيون اللي تحطوا لي هنا ونعاود نجاوب عليهم في المنشورات الجايه. في دابا عندي ان اوتر كور. الله يرضي عليكم والله ينجحكم. ما تنساوش بريبارو مزيان وحاولوا الله يرضي عليكم ما تستريسيوش راسكم. سي جوست اون كيسيون دو بريباراسيون مورال بلوس كو ليفور فيزيك و انتيليكتويال اللي تديروا. الوغ حاولوا تخدموا الله يرضي عليكم على المورال ديالكم وحاولوا تاكلوا ماكله مزيانه. ما تبقاوش تخلطوا في داكشي الفاست فود. حاولوا تاخذوا الماكله اللي هي صحيه لانها كتاثر لكم على النفسيه ديالكم. الله يعاونكم والله يسهل عليكم. هاي تري بيانتو ان شاء الله حتى من بعد نكملوا. يلا بون كوراج.